بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم أينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد، ونواصل به الإشارات التي تأتي من الجسم قبل وقوع الطامة الكبرى في الجهاز التنفسي ومشاكل الجهاز التنفسي. وجدنا أن أجسادنا تعطينا أول إشارة العطاس، وثاني إشارة احتقان الأنف وغياب الحواس من التذوق أو من حواس الشم، وكيف نتعامل معها بالشكل الصحيح. ولكن إذا أهملنا الإشارة الأولى وأهملنا الإشارة الثانية وتعاملنا ببخاخات الكورتيزون، وهي الأصعب لأنها تمنع من تدخل جهاز المناعة، وكما ذكرت تقول له تتدخلش وخليك على جنب وحل عني. تمام؟ طيب يا شاطر، خلينا نشوف شطارتك اليوم كيف بدك تعمل في غياب جهاز المناعة وخلي الكورتيزون ينفعك. ايش صار معك اليوم؟ صار معك جيوب أنفية فظيعة. حضرتك الآن صداع ما حصلش، تعب، عيونك بدها تطلع لبرا مترين، احمرار، احتقان في الأنف، في العين، بلغم. حتى هنا لما توصل الحكاية إلى البلغم جسمك حن عليك. عارفين كيف حن عليك؟ برضو أعطالك إشارات على أساس إنك تستوعب وترجع للطريق الصحيح. وأعطالك أول إشارة البلغم باللون الأبيض. دير بالك، أنت الآن في عندك التهاب شديد، ما وصلناش ومانع عنك البكتيريا، لكن إلى متى بدي أقدر أمنعها؟ طول ما أنت بتاخذ مضادات حيوية وكورتيزونات مش حاضر. فحضرتك أهملت هذه الإشارة وضربتها بعرض الحائط، تحول هذا اللون الأبيض إلى لون أصفر ودرجاته. هذا دلالة أنه الآن انتقلنا من مرحلة الالتهاب إلى العدوى البكتيرية. وأيضا لم تنتبه وصرت تغير في المضادات الحيوية. تمام؟ طيب، واخريتها معك راح ادالك الانذار الاخير. الانذار الاخير كان اللون الاخضر، وهذا معناه صديد، هذا معناه نسبة تفشي البكتيريا بشكل كبير. وهذا انذار ليس فقط للجيوب الأنفية، انذار للوزتين وانذار للجهاز التنفسي، أننا قربنا لاختراق الشعب الهوائية، ما فيش بيننا وبينهم خطوتين. بعد دير بالك الآن، حل الموضوع وإلا حتندم. طيب خلص، أنا شفت اللون الأخضر هذا خفت فعلا، في صديد وكل المضادات اللي أكلتها على الفاضي. تمام؟ طيب، وإيش صار معك كمان؟ صار معك حمى، صار معك حرارة. تمام؟ وصرت حتى عملك مش قادر تروح عليه. ما العمل؟ خلينا نفتح صفحة جديدة ونسجل ايش لازم تعمل في هيك حالات. رقم 1، بدنا نكثف من شرب الماء، على الأقل 3 لتر باليوم، هذا أقل شيء. رقم 2، الاستنشاق، هذا عنوان مهم جدا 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 للخروج من هذه الأزمة. الآن هذا الاستنشاق بماذا يتم؟ بالماء كالوضوء مثلا، والماء والكركم جائز، وجميل جدا أن نستخدم هذه الوصفة في هذه المرحلة الصعبة، وهي الماء وملح الهيمالايا. تمام؟ نجيب نصف ملعقة صغيرة من ملح الهيمالايا لا كوب 50 مل من الماء،
ندوبه جيدا نبدأ عملية الاستنشاق. ويا حبذا يكون الماء دافئ إلى ساخن، تمام، اللي نستحمل. الآن شربنا مية، عملنا كثفنا عملية الاستنشاق، نظفنا المنطقة هنا جيدا، لكن كما ذكرت قبل قليل أن هناك بلغم، إذن عملية دخلت في المجرى التنفس الآن، وبنخاف توصل علينا الشعب الهوائية والرئتين. وبالتالي يجب التدخل هنا عن طريق الفم أيضا بتناول العصير الأخضر. والعصير الأخضر ممكن ندخل فيه الليمون، الأوراق الخضراء، ما توفر، الكيل، الكرفس هذا عملاق رائع جدا. حتى لو عملنا كرفس مع الليمون لوحده، طبعا مع إضافة الماء بالخلاط، يعتبر قمة في الروعة. البروكلي رائع جدا جدا جدا. واليوم يعني الحمد لله بدأت ناس كثر تعمل براعم البروكلي، تمام، ومنزليا، وهذا شيء جميل جدا. كذلك الأوراق الخضراء مثل الجرجير، السلق، السبانخ، كل هذا لا بأس من إضافة الليمون والماء وخلطه بمسمى العصير الأخضر. كذلك للتخلص من البلغم بكل ألوانه، الأبيض والأصفر بدرجاته واللون الأخضر، تكثيف شرب مغلي اليانسون، لأنه له قدرة يعني صراحة عجيبة في امتصاص هذا البلغم وطرده من الجسم. إذن الآن تفاعلت مع هذا المستوى، تمام، كله، سواء من الأنف ومنطقة اللوزتين، البلغم إلى آخره. وحفاظا على اللوزتين في هذه اللحظة نعمل غرغرة الليمون. غرغرة الليمون 3-4 مرات. طبعا الليمون يعني لوحده دون إضافة أي ماء أو أي شيء، فقط عصير الليمون، ونعمل غرغرة 2-3 باليوم، تحديدا عند الاستيقاظ وقبل النوم. هاي يعني مرات أساسية، وما تيسر خلال النهار. هكذا خلصنا إحنا، تعاملنا مع الإشارة. ولكن كما ذكرت قبل قليل أننا في مرحلة حرجة جدا، ونخاف أن تدخل بعض الميكروبات أو الفيروسات هنا في الرئتين، وأن تدخل في الجهاز التنفسي فعليا وتعمل ما تعمل في الشعب الهوائية. وبالتالي الوقاية خير من العلاج. نستبق هذا الحدث بهذا الطبق البسيط. نحضر الجزر، نسلقه بشكل جيد حتى يطرى يعني، ونضيف إليه الثوم والفلفل الأخضر، ويعني نهرسهم مع بعضهم البعض، نقلبه قليلا على النار. وهذا الطبق يعرف باسم الجزرية، تمام. ليش؟ لأنه الجزر يكون هو المادة الرئيسية في هذا الطبق. ولكن هذا طبق يعني علاجي دوائي من الدرجة الأولى، حيث يحمل الجزر في طياته الفيتامين ألف، وهو هام جدا في هذه المرحلة للأغشية وتحفيز جهاز المناعة ومضاد أكسدة. كذلك لدينا الثوم في طبعا كمضاد حيوي طبيعي، مضاد للميكروبات ومضاد التهابات ومضاد أيضا للفيروسات. والليمون طبعا كوسط رائع في يعطي النكهة. ولا ننسى إضافة الزبدة الحيوانية أو السمنة الحيوانية كوسط لاستخلاص هذا الفيتامين ألف من الجزر، لأن الفيتامين ألف كما تعرفون من الفيتامينات الذائبة في الدهون، وبالتالي يجب أن يكون هناك وسط دهني نستخلص به
هذا الفيتامين ألف من الجزر. وأبسط شيء لدينا هو السمنة الحيوانية أو الزبدة الحيوانية. هكذا نكون قد غطينا هذه المرحلة بإشارتها بوقايتها حتى لا نضطر إلى دخول مضاعفات تعمل على إصابة مباشرة للجهاز التنفسي. ولا ننسى أعزائي المتابعين لموضوع أعود إليه لأنه هام جدا جدا، وهو الاستنشاق. وحين نتكلم على الاستنشاق نتكلم أيضا على التبخيرة، بدناش ننساها. تمام؟ فالتبخيرة مهمة جدا جدا جدا. تبخيرة البابونج، تبخيرة أوراق الزعتر، ممكن نعمل خليط من أوراق الزعتر، البابونج، القرنفل، مهم جدا جدا. هيك أنا بكون استنشقت المواد الفعالة الطيارة الموجودة في هذه المواد، وكلها عبارة عن مطهرات ومواد مضادة للالتهابات ومضادة للأكسدة ومحفزة لجهاز المناعة. إذن كلها داعمين للأصل وهو جهاز المناعة، وليس مثبطين مثل الكورتيزون باشا. تمام؟ ودوما نرجو لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.